الله قوات حكيم مو بس الله. Miss Orange، Miss اويت، شو هالصدفة الحلوة يا الله، شو بحبني. أنا نازل على السوبر ماركت، عبالي أجيب لك شيء، بدي أخدمك بشرفك، شو عبالك؟ عن جد ما بدي شيء، thanks، كلك ذوق. معلش اعملي لي خدمة، أنا عم بطلب منك شو بدك تجيب لك يا Miss Orange. عن جد إنه ما ناقصني شيء إلا شغلة وحدة، بس ما بدي تفهمني غلط إذا طلبتها منك. شو هي؟ ورق تواليت. okay، هلا قد بدها تكرم عينك Miss Orange، بس أي نوعية ورق تواليت؟ تبع المكتبات. مكتبات؟ بدك شيء عم بقول لك اي نوعية ورق تواليت بتقولي لي مكتبات؟ ليه مش عارف انه صار في ورق تواليت بالمكتبات اسمه الافتراء في كتاب الابراء تبع الدكتور سنيورة؟ شو ورق تواليت؟ ولا انا هم من هيك. لك عمى ما اسمعتك بعدك بتكفي.